كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد سور ماشين زهرة غلام. الفيديو ديال اليوم غنهضروا ان شاء الله على بزاف نتاع لي برودوي اللي انا مني متى وانا كنستعملهم، برودوي دو ماكياج اللي فريمون زوينين. عجبتني الكاليتي ديالهم، داكشي باش بغيت نبارطاجيهم معكم. كنتمنى انهم يعجبوكم. وقبل ما نبداو الفيديو، بالنسبه للناس الجداد كنتمنى انهم يديروا ابوني ويديروا جيم للفيديو الى عجبهم ان شاء الله. قبل ما نديروا الماكياج ديالنا لابد ما نديروا واحد الكريم اللي تكون هيدراتونط ولا جيل ولا سيروم، على حسب كل واحد شنو كيستعمل. اول سيروم نبارطاجيه معكم هو هذا ديال فيشي. فريمون سي ان سيروم اللي نقدر نقول لكم عليه من احسن لي سيروم اللي ممكن تستعملوهم لوجهكم. هذا داير 200 درهم، غادي تلقاوه في لي بارا. غادي نخلي لكم سميتو وتصويرته على جنب. فريمون هذا زوين بزاف، كننصح بزاف الناس به. هذا مهم جدا انه الواحد يديرو سورتو في الليل قبل ما ينعس. ممكن يستعمل هذا السيروم كيغذي مزيان البشره ديالنا. الوغ وكا ما قدرتوش تاخذوا هذاك اللي داير 200 درهم، ممكن تستعملوا هذا الكريم هيدراتونط نتاع غارنيي اللي فريمون زوينه حتى هي كتهيدراتي مزيان، دايره غير 50 درهم. غتلقاوها في لي غراند سورفاس كارفور ولا مرجان، موجوده في لي غراند سورفاس. ديجا هضرت عليها في واحد الفيديو من قبل، اللي بغى يشوفو راه نخلي ليه اللين تاعو في صندوق الوصف. وكنتمنى انكم تشوفوه، غادي تستافدوا منه بزاف. هضرت فيه على بزاف نتاع لي برودوي من قبل. الوغ هذه كنديرها انا غير في الليل. الا بغيت ندير فون دو تان في الليل، الا بغيت نديرو في النهار كاينه واحد ليكران اللي ديجا كنديرها على ود الشمس نتاع ACM دي بي وايت اس. كاينه الاس والام والال. المهم نتوما تمشيو للبارا وهما اللي غادي يعطيوكم عنايه اللي كتناسب البشره ديالكم. بالنسبه لي انا كناخذ هاد الاس، هي اللي كتناسب البشره ديالي. فيها 50% نتاع الاس بي اف وفريمون زوينه، كتهيدراتي و ميم طون كتدي لكم على الشمس، يعني كتدرج مزيان على الشمس. صافي دابا شي 2 ans وانا كنديرها، ما بدلتهاش، عجبتني بزاف. جربت شحال من وحده، درت نتاع لا روش بوزي، فريمون ما عجبتنيش بزاف. هذه من احسن لي زيكرون اللي جربت. الوغ مورا ما كنديرو ليكران ديالنا ولا الكريم هيدراتونط، غادي ندوزو لي فون دو تان. غنبارطاجي معكم لي فون دو تان اللي فريمون زوينين، جربتهم وعجبوني بزاف. كاين اول واحد هو هذا ديال فلورمار. فلورمار فريمون زوين هذا بزاف، داير 200 درهم. نتوما غتمشيو عندهم وغادي تيستيو لكم هاد لي فون دو تان على حساب اللون تاع البشره ديالكم. كاينين بزاف الارقام فيه. ديجا انا عندي هاد الجوج. هذا خديته في الشتوى، يعني كانت البشره نتاعتي بدات كتصفى من اللون تاع البحر، حيتاش فريمون كنت تبرونزيت بواحد الطريقه بزاف هذاك العام. خديت هذا داك العام في الصيف، كان شويه غالق، يعني جاني مزيان مع البشره نتاعتي ديك الساعه. ولكن في الشتوى وليت خديت هذا الاخر شويه فاتح عليه. هنايا راه كاينين الارقام، يعني على حساب اللون تاع البشره نتاعكم. هما راه ديجا فاش كيتيستيو لكم راه كي كيشوفوا البشره نتاعكم كيعرفوا اين دوغري اللي غادي يجي معها. الوغ الفون دو تان الاخر اللي زوين هو ديال لا روش بوز. هذا حتى هو فريمون زوين، انا بدلته حيتاش فريمون شي 4 سنين وانا كنديرو، قلت نبدل شويه وبدلته بهذا تاع فلورمار حتى هو زوين. المهم بجوجهم فريمون زوينين. هذا كيتلقاو في البارا، داير 157 درهم. المهم كاع هاد لي برودوي راه غادي نخلي لكم لي بري ديالهم وسمياتهم. فيه تقريبا 30 مليلتر. زوين حتى هو، وممكن تاخذوه تجربوه حتى هو. كيدرج مزيان فريمون، حتى هو كيدرج مزيان. هاد الجوج يعني زوينين بزاف، كنصحكم بهم. ممكن تاخذوا يا اما تاع فلورمار يا اما تاع لا روش بوزي.
فريمون زوينين كيضرقوا بواحد الطريقه اللي زوينه بزاف. الوغ مورا لي فون دو تان شنو غادي ناخذ؟ لي باليت. هادو هما لي باليت اللي عندي، ناخذ هذا هادو. غنبداو بهاد الباليت ديال هدى بيوتي. باليت زوينه فيها بزاف لي كولور، هانتوما كتشوفوا. فيها لي كولور اللي ممكن تديروهم الا غادي للخدمه. فيها لي كولور اللي نتاع العراسات، نتاع لي سواغي، الا غادي خارجين شي خرجه غير خفيفه، يعني بزاف نتاع لي كولور. هانتوما كما كتشوفوا. فيها هاد لي بريون حتى هما، هذا وهذا وهذا، ممكن هادو تستعملوهم هكا في الليل. وبالنسبه لهاد الجوج فريمون كيكونوا شويه باينين بزاف. كديروهم في العراسات، ديروهم في يعني في شي حاجه اللي او غادي لشي بلاصه اللي فيها شي حفله اللي زعما نيت كيما العرس ولا اسبوع ولا شي حاجه بحال هكا. الوغ هادو ممكن تستعملوهم في الايام العاديه نتاعكم، تمشيو بهم للخدمه ولا للمدرسه. كاين دي كولور اللي فاتحين وكاين دي كولور دو باز حتى هما. عندكم هذا وهذا وهذا، سو سون دي كولور دو باز. هادي زوينه فريمون. هاد الثانيه هادي نتاع لي فاراجو نتاع تكنيك. هاد لا مارك تاعي راه زوينه، فيها بزاف نتاع لي برودوي زوينين. غنحلها نوريكم لي فاراجو اللي فيها 8 نتاع لي فاراجو كما كتشوفوا هنايا. كاينين بزاف لي كولور، كاين دي كولور اللي فاتحين هنايا لي دوغري. هاد لي دوغري تا هما زايدين شويه على هادو، وكاينين هاد لي دوغري راه واخا كتشوفوهم في هاد الغوز وكتشوفوهم زعما هاد الجوج عاطين بزاف، مي كيعطيو واحد لا كولور اللي هي ناتوريل، يعني واحد لا كولور زوينه بزاف. هانتوما خليهم لكم هكا. هادي دايره في تكنيك 150 درهم، ولكن اللي بغى ياخذها هاد الايام من جوميه دايرينها ب 75 درهم. الوغ الباليت الثالثه هي هادي، فيها 4 كولور. هادو بعدا كاين فيها واحد البرونزور وفيها دي هايلايت. هادو دي هايلايت زوينين حتى هما، كيعطيو واحد لابريونس اللي كتبان ناتوريل، ما كيبانش زعما بحال داك الهايلايت اللي كيكون ليكيد، كيكون شويه كيعطي واحد ليفي مجهد بزاف، يعني كتبان بحال الا شعل فيك الضو ولا ضرب فيك الضو. هادو لا ممكن تستعملوهم في النهار. هادي ديال باستيل دايره 75 درهم، كاينه في المهم هادو نتاع باستيل والتكنيك اللي ما عرفوش فين يلقاوهم، راه كاينين في فيرجن راه جات في المزار، فيها كاع لي مارك نتاع المكياج، لي غروند مارك، يعني لي مارك اللي زوينين بزاف. وحتى الاثمنه نتاعهم صافا ما بيعش. وكما قلت لكم كاينين بعض المرات اللي كيتحط هذا الشيء في بيم وممكن تلقاوه بلي بري ناقصين شويه. بالنسبه للبودر انا فريمون ما كنديرش لا بودر بزاف، ولكن بغيت نبارطاجي معكم هاد لا بودر اللي زوينه حتى هي نتاع افون. جربتها شي جوج المرات. انا ما كنديرش لا بودر بزاف كما قلت لكم. زوينه تيدير شي 27 درهم، ممكن تستعملوها حتى هي. بالنسبه للفاراجو كاين هذا فيه 3 كولور زوين. هذا خديته غير من عند مول المكياج، داير تقريبا شي 23 درهم. زوين فيه هاد لي كولور، يعني اورانج غوز فاتح والغوز اللي غالق. ممكن تختاري تلعبي في لي كولور. احسن حاجه تاخذوها هي لي تريك اللي فيهم بزاف نتاع لي كولور، يعني ممكن تستعملوهم في بزاف الحوايج. ممكن تديروهم الا كنتو خارجين في الليل في النهار، يعني اوليو ما تاخذوا 3 باليت ولا 3 فاراجو ولا سميتو، تاخذوا هادو فيهم بزاف نتاع لي كولور زوينين. كاين واحد الفاراجو اللي تا هو زوين، هذا ديال بيس. هذا راه هو اللي كندير دائما، كيعجبني بزاف، كيعطي واحد لا كولور ناتوريل. تا هو داير شي 30 درهم 32 بحال هكا. زوين بزاف. الوغ مورا لي باليت نحيد هاد لي باليت عليا هنايا ونشوفوا لي ماسكارا.
لي ماسكارا. الوغ لي ماسكارا كاينين بزاف لي ماسكارا اللي كنستعمل، انا نوريهم لكم دابا. كاينه اول ماسكارا هي هذه ديال تكنيك، هذه زوينه يلا خديتها، دايره 35 درهم. مهم زوينه فريمون بزاف. خديتها هذه هي من بيم ب 35 درهم، يعني تكنيك غادي تكون دايره شي 55 بحال هكاك. انا لقيتها في بيم بهذا الثمن ناقص شويه. و لي ماسكارا اللي فريمون تعجبوني بزاف هادو نتاع اسونس، راه دايرين 39 درهم. كاينه هادي وكاينه هادي نتاع اسونس زوينين بزاف. هادي كنت خديتها في الصيف، يعني كنت كنعوم بها، كنديرها كنعوم بها، ما كتحيدش يعني، وما كتجيلكش ديك بحال الباندا، يعني فاش كتسيح ما كيوليولكش عينيك كاملهم مسرحه فيهم الماسكارا. هادي فريمون زوينه بزاف وكنصح الناس ياخذوها، سورتو لي ماسكارا نتاع اسونس كاملهم الاثمنه نتاعهم مناسبه وزوينه، الكاليتي نتاعهم زوينه، دايرين 39 درهم من الفوق. الوغ هادو لي بانسو ضروريين في المكياج، يعني لابد ما يكون عندكم لي بانسو باش ديروا ان تري بون مكياج. كاين بزاف نتاع لي بانسو، يعني انواع لي بانسو. كاينين هادو ديال لي فاراجو، عندي كاين هاد الاشكال هكا. فريمون لي بانسو خصهم يكونوا رطبين بحال هكا، اللي ما يجرحوكمش في وجهكم. انا جو بريفير هذا فوسط من هادو كاملهم تاع لي فاراجو. كاين مازال هذا حتى هو، يعني لي بانسو حاولوا انكم تاخذوهم يكونوا زوينين. كاينه هادو كنت خديتهم كاملهم تقريبا بشي 120 درهم، مجموعين فيهم بزاف. كاينين اللي توضروا ليا شي وحدين، ولكن هادو باقيين عندي اللي كنستعمل بزاف. كاينين فيهم نتاع، كاينه هذه حتى هي نتاع الحجبان، يعني كتمشطوا بها حجبانكم. كاين نتاع الحجبان ثاني هذه كتراسيو بها الحجبان. كاين نتاع لي فاغا بوبيير، هي بالنسبه لي فاغا بوبيير احسن حاجه، يعني ما تخدموش بهادو. هادو الجوج هادو اللي فحال هكا مطرقين جيم با، فريمون جيم با. هادو زوينين فلافي، يعني كيكونوا رطبين بحال هكا، هانتوما رطبين، كتسرحوا بهم الفاغا بوبيير، ما كتبقاش مدكسه لكم في واحد البلاصه، كتسرحوا مزيان بهم الفاغا بوبيير. الوغ هادشي اللي عندي هنايا. كاينين شنو باقي لينا؟ باقي لي روج ا ليفر. هاد لي روج ا ليفر واخا كتشوفوهم كثار عندي ما كنستعملهمش كاملين، ما عنديش مع لي روج ا ليفر بزاف، سورتو لي غلوس ما فريمون ما كيعجبونيش بزاف، ولكن كندير دي كولور اللي كتكون دائما كتكون مات. يعني باش نوريكم هذا زوين كيعجبني، هذا راه معروف نتاع كاتي. المهم راه معروف، راه البنات غادي يعرفوه. هاد لي كولور هما اللي كيعجبوني انا، كيجيو معايا وما كيجيونيش معيقين بزاف. يعني الا كنتو غادي تخرجوا كل نهار غادي نخدموا داكشي، ما صعيب انك تبقى غادي بان كولور اللي بحال مثلا هادي ولا هاد الغوز هكا غالق سميتو. هي كاين اللي كيعجبو، ولكن انا ما يمكنش لي نبقى خارجه بهم كل نهار غاديه الخدمه جايه دايره. ممكن هادو نستعملهم الا كنت غاديه لشي بلاصه اللي شي عرس شي حفله شي حاجه هكا، ممكن نستعمل هاد لي كولور. كيعجبوني انا هاد لي كولور بزاف بحال هادو، يعني زوينين بزاف. هذا نتاع هدى بيوتي حتى هو زوين. كناخذ ثاني باش نيدغاطي قبل ما ديروا شي، سورتو هاد لي غلوس اللي مات قبل ما ديروهم عاودو ديروا فازلين هادي نتاع الفم زوينه، ولا تديروا هاد ليبستيك حتى هو زوين بزاف نتاع افون، ديجا وريتو لكم عندي بزاف منهم. كاينين بزاف من هادو زوينين. كاين تاع العسل، كاين تاع هذا نتاع زبده الكاكاو زوين بزاف. هادو تاع افون تا هما فريمون زوينين بزاف، هانتوما كيما كتشوفوا كيعجبوني، دايرين 49 درهم جو بونس. الوغ هادشي اللي عندي، هادشي اللي بارطاجيت معكم اليوم، اللي المكياج اللي عندي اللي كيعجبني فريمون، اللي ممكن تاخذوه ونضمنوا لكم انا. يعني
زوين بزاف. ايوا الفيديو نتاعنا سالا، كنتمنى انه يعجبكم وتشوفوه كاملو، تابوناو معايا وديروا لي جيم وتخليو لي شي كومونتير زوين في التحت، وميرسي بوكو. المهم اللي بغينا نقول لكم كاع لي برودوي غادي تلقاوهم في صندوق الوصف، سميتهم ولي بري ديالهم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.